بأدوات طبيعية بسيطة من خيرات لبنان. حب يوصل الشاب حسن العبد الله موهبته بالطبخ على طريقته الخاصة، على ضفاف النهر أو بين الشجر بالغابة. المهم يكون بحضن الطبيعة اللبنانية، عم يحضر أطيب سفرة شهية بطرق ما بتخطر لا على البال ولا على الخاطر. أنا حسن عبد الله، ملك الطبخ بالغابة. من أنا وصغير عندي شغف بالطبيعة، فحبيت وصل موهبتي للناس بطريقة مختلفة. اخترت الطبيعة تكون مطبخي، صرت أحضر أكلات لبنانية مختلفة وأتفنن بتحضيرها على النهر وتحت الشجر بالبستان، لحتى وصل الجمال اللبناني للناس بصورتين: الأماكن الطبيعية والسفرة اللبنانية الطيبة. الناس حبت كتير الفكرة وصارت وتسألني عن طرق تحضير الأكلات، وشجعتني أني كفي واستمر. بتشكر أسرة هادي برودكشن لأنها بتضوي على المواهب اللبنانية اللي بتستحق تتلقى دعم كبير لتوصل للعالمية وتفرجي صورة حلوة عن لبنان الغني بالإبداعات. بأحضان الطبيعة اللبنانية، طباخ حسن العبد الله يبدع بتحضير أطباق مميزة على طريقته الخاصة، فصار ملك الطبخ بالغابة. ميرنا حامد، هادي برودكشن، جنوب لبنان.